رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة احلل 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 عقدة إن شانئك هو الأبتر احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة قاتلهم الله احلل عقدة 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 قاتلهم الله احلل عقدة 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 إن شانئك هو الأبتر احلل عقدة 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 مزقناهم كل ممزق احلل عقدة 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 قطعناهم احلل عقدة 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 واحلل عقدة من لساني احلل عقدة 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 يتخبطه الشيطان من المس احلل عقدة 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 فسيكفيكهم الله احلل عقدة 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 إن شانئك هو الأبتر احلل عقدة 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 اخرج منها احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة اخرج منها احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ألا تخافوا ولا تحزنوا احلل عقدة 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 تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا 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 احلل عقدة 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 يتخبطه الشيطان من المس احلل عقدة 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 جاء نصر الله والفتح احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة جاء نصر الله والفتح احلل عقدة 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 ونجني من فرعون وعمله احلل عقدة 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 ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين
أهل العقدة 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 ونجني من فرعون وعمله أهل العقدة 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 ونجني من القوم الظالمين أهل العقدة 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 اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فخرج منها أهل العقدة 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 اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة فخرج منها فخرج منها فخرج منها أهل العقدة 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 يتخبطه الشيطان يتخبطه الشيطان يتخبطه الشيطان من المس أهل العقدة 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 ونجني من فرعون وعمله ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين أهل العقدة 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 اخرج منها اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة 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 اخرج منها اخرج منها اخرج منها اللهم اخرجه يا ربنا واحلل عقده كلها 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 رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقده أهل العقدة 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 إن شانئك هو الأبتر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة قاتلهم الله أهل العقدة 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 قاتلهم الله أهل العقدة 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 إن شانئك هو الأبتر أهل العقدة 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 مزقناهم كل ممزق
أهل العقدة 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 قطعناهم أهل العقدة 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 واحلل عقدة من لساني أهل العقدة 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 يتخبطه الشيطان من المس أهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله أهل العقدة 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 إن شانئك هو الأبتر أهل العقدة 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 اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ألا تخافوا ولا تحزنوا أهل العقدة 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 تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا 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 أهل العقدة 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 يتخبطه الشيطان من المس أهل العقدة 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 جاء نصر الله والفتح أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة جاء نصر الله والفتح أهل العقدة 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 ونجني من فرعون وعمله أهل العقدة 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 ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين أهل العقدة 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 ونجني من فرعون وعمله أهل العقدة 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 ونجني من القوم الظالمين أهل العقدة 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 اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فخرج منها أهل العقدة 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 اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة فخرج منها فخرج منها فخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة
أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة يتخبطه الشيطان يتخبطه الشيطان يتخبطه الشيطان من المس. أهل العقدة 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 ونجني من فرعون وعمله ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. أهل العقدة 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 اخرج منها اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة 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 اخرج منها اخرج منها اخرج منها اللهم اخرجه يا ربنا واحلل عقده كلها كلها كلها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقده أهل العقدة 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 إن شانئك هو الأبتر. أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة قاتلهم الله. أهل العقدة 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 قاتلهم الله. أهل العقدة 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 إن شانئك هو الأبتر. أهل العقدة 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 مزقناهم كل ممزق. أهل العقدة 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 قطعناهم. أهل العقدة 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 واحلل عقدة من لساني. أهل العقدة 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 يتخبطه الشيطان من المس. أهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله. أهل العقدة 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 إن شانئك هو الأبتر. أهل العقدة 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 اخرج منها. أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها.
أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ألا تخافوا ولا تحزنوا أهل العقدة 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 تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا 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 أهل العقدة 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 يتخبطه الشيطان من المس أهل العقدة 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 جاء نصر الله والفتح أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة جاء نصر الله والفتح أهل العقدة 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 ونجني من فرعون وعمله أهل العقدة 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 ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين أهل العقدة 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 ونجني من فرعون وعمله أهل العقدة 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 ونجني من القوم الظالمين أهل العقدة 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 اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فخرج منها أهل العقدة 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 اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة فخرج منها فخرج منها فخرج منها أهل العقدة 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 يتخبطه الشيطان يتخبطه الشيطان يتخبطه الشيطان من المس أهل العقدة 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 ونجني من فرعون وعمله ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين أهل العقدة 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 اخرج منها اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة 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 أهل العقدة
واحلل عقده كلها رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقده احلل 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 عقده إن شانئك هو الأبتر احلل عقده احلل عقده احلل عقده احلل عقده احلل عقده قاتلهم الله احلل عقده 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 قاتلهم الله احلل عقده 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 إن شانئك هو الأبتر احلل عقده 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 مزقناهم كل ممزق احلل عقده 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 قطعناهم احلل عقده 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 واحلل عقدة من لساني احلل عقده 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 يتخبطه الشيطان من المس احلل عقده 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 فسيكفيكهم الله احلل عقده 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 إن شانئك هو الأبتر احلل عقده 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 اخرج منها احلل عقده احلل عقده احلل عقده اخرج منها احلل عقده احلل عقده احلل عقده احلل عقده تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ألا تخافوا ولا تحزنوا احلل عقده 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 تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا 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 احلل عقده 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 يتخبطه الشيطان من المس احلل عقده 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 جاء نصر الله والفتح احلل عقده احلل عقده احلل عقده احلل عقده احلل عقده جاء نصر الله والفتح احلل عقده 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 ونجني من فرعون وعمله احلل عقده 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 ونجني من
فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. احل العقدة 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 ونجني من فرعون وعمله. احل العقدة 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 ونجني من القوم الظالمين. احل العقدة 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 اخرج منها. احل العقدة احل العقدة احل العقدة احل العقدة فخرج منها. احل العقدة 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 اخرج منها. احل العقدة احل العقدة فخرج منها فخرج منها فخرج منها. احل العقدة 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 يتخبطه الشيطان يتخبطه الشيطان يتخبطه الشيطان من المس. احل العقدة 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 ونجني من فرعون وعمله ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. احل العقدة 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 اخرج منها اخرج منها احل العقدة احل العقدة احل العقدة اخرج منها احل العقدة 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 اخرج منها اخرج منها اخرج منها. اللهم اخرجه يا ربنا واحلل عقده كلها كلها كلها. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده احل العقدة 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 إن شانئك هو الأبتر. احل العقدة احل العقدة احل العقدة احل العقدة احل العقدة قاتلهم الله. احل العقدة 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 قاتلهم الله. احل العقدة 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 إن
إن شانئك هو الأبتر. أهل العقدة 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 مزقناهم كل ممزق. أهل العقدة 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 قطعناهم. أهل العقدة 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 واحلل عقدة من لساني. أهل العقدة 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 يتخبطه الشيطان من المس. أهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله. أهل العقدة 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 إن شانئك هو الأبتر. أهل العقدة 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 اخرج منها. أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها. أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ألا تخافوا ولا تحزنوا. أهل العقدة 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 تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا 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 وأبشروا. أهل العقدة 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 يتخبطه الشيطان من المس. أهل العقدة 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 جاء نصر الله والفتح. أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة جاء نصر الله والفتح. أهل العقدة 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 ونجني من فرعون وعمله. أهل العقدة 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 ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. أهل العقدة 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 ونجني من فرعون وعمله. أهل العقدة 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 ونجني من القوم الظالمين. أهل العقدة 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 اخرج منها. أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فخرج منها. أهل العقدة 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 اخرج منها. أهل العقدة أهل العقدة فخرج منها فخرج منها فخرج منها
أهل العقدة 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 يتخبطه الشيطان يتخبطه الشيطان يتخبطه الشيطان من المس أهل العقدة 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 ونجني من فرعون وعمله ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين أهل العقدة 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 اخرج منها اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة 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 اخرج منها اخرج منها اخرج منها اللهم اخرجه يا ربنا واحلل عقده كلها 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 رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقده أهل العقدة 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 إن شانئك هو الأبتر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة قاتلهم الله أهل العقدة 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 قاتلهم الله أهل العقدة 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 إن شانئك هو الأبتر أهل العقدة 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 مزقناهم كل ممزق أهل العقدة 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 قطعناهم أهل العقدة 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 واحلل عقدة من لساني أهل العقدة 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 يتخبطه الشيطان من المس أهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله أهل العقدة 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 إن شانئك هو الأبتر أهل العقدة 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 اخرج منها
أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ألا تخافوا ولا تحزنوا أهل العقدة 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 تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا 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 أهل العقدة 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 يتخبطه الشيطان من المس أهل العقدة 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 جاء نصر الله والفتح أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة جاء نصر الله والفتح أهل العقدة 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 ونجني من فرعون وعمله أهل العقدة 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 ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين أهل العقدة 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 ونجني من فرعون وعمله أهل العقدة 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 ونجني من القوم الظالمين أهل العقدة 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 اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فخرج منها أهل العقدة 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 اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة فخرج منها فخرج منها فخرج منها أهل العقدة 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 يتخبطه الشيطان يتخبطه الشيطان يتخبطه الشيطان من المس أهل العقدة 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 ونجني من فرعون وعمله ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين أهل العقدة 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 اخرج منها اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة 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 أهل العقدة
أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها اخرج منها اخرج منها اللهم اخرجه يا ربنا واحلل عقده كلها كلها كلها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقده أهل العقدة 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 إن شانئك هو الأبتر. أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة قاتلهم الله. أهل العقدة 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 قاتلهم الله. أهل العقدة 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 إن شانئك هو الأبتر. أهل العقدة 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 مزقناهم كل ممزق. أهل العقدة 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 قطعناهم. أهل العقدة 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 واحلل عقدة من لساني. أهل العقدة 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 يتخبطه الشيطان من المس. أهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله. أهل العقدة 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 إن شانئك هو الأبتر. أهل العقدة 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 اخرج منها. أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها. أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ألا تخافوا ولا تحزنوا. أهل العقدة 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 تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا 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 وأبشروا. أهل العقدة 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 يتخبطه الشيطان من المس. أهل العقدة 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 جاء نصر الله والفتح. أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة جاء نصر الله والفتح
الفتح، أهل العقدة، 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 ونجني من فرعون وعمله، أهل العقدة، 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 ونجني من فرعون وعمله، ونجني من القوم الظالمين. أهل العقدة، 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 ونجني من فرعون وعمله، أهل العقدة، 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 ونجني من القوم الظالمين. أهل العقدة، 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 اخرج منها. أهل العقدة، أهل العقدة، أهل العقدة، أهل العقدة، فخرج منها. أهل العقدة، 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 اخرج منها. أهل العقدة، أهل العقدة، فخرج منها، فخرج منها، فخرج منها. أهل العقدة، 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 يتخبطه الشيطان، يتخبطه الشيطان، يتخبطه الشيطان من المس. أهل العقدة، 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 ونجني من فرعون وعمله، ونجني من فرعون وعمله، ونجني من القوم الظالمين. أهل العقدة، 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 اخرج منها، اخرج منها. أهل العقدة، أهل العقدة، أهل العقدة، اخرج منها. أهل العقدة، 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 اخرج منها، اخرج منها، اخرج منها. اللهم اخرجه يا ربنا، واحلل عقده كلها كلها كلها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة. أهل العقدة، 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 إن شانئك هو الأبتر. أهل العقدة، أهل العقدة، أهل العقدة، أهل العقدة، أهل العقدة، قاتلهم الله. أهل العقدة، أهل العقدة، أهل العقدة،
اهل العقدة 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 قاتلهم الله اهل العقدة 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 إن شانئك هو الأبتر اهل العقدة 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 مزقناهم كل ممزق اهل العقدة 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 قطعناهم اهل العقدة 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 واحلل عقدة من لساني اهل العقدة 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 يتخبطه الشيطان من المس اهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله اهل العقدة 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 إن شانئك هو الأبتر اهل العقدة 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 اخرج منها اهل العقدة اهل العقدة اهل العقدة اخرج منها اهل العقدة اهل العقدة اهل العقدة اهل العقدة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ألا تخافوا ولا تحزنوا أهل العقدة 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 تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا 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 أهل العقدة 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 يتخبطه الشيطان من المس أهل العقدة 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 جاء نصر الله والفتح أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة جاء نصر الله والفتح أهل العقدة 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 ونجني من فرعون وعمله أهل العقدة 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 ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين أهل العقدة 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 ونجني من فرعون وعمله أهل العقدة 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 ونجني من القوم الظالمين أهل العقدة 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 اخرج منها
أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فخرج منها أهل العقدة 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 اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة فخرج منها فخرج منها فخرج منها أهل العقدة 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 يتخبطه الشيطان يتخبطه الشيطان يتخبطه الشيطان من المس أهل العقدة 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 ونجني من فرعون وعمله ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين أهل العقدة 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 اخرج منها اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة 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 اخرج منها اخرج منها اخرج منها اللهم اخرجه يا ربنا واحلل عقده كلها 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 رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقده أهل العقدة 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 إن شانئك هو الأبتر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة قاتلهم الله أهل العقدة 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 قاتلهم الله أهل العقدة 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 إن شانئك هو الأبتر أهل العقدة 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 مزقناهم كل ممزق أهل العقدة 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 قطعناهم أهل العقدة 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 واحلل عقدة من لساني أهل العقدة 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 يتخبطه الشيطان من المس أهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله
أهل العقدة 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 إن شانئك هو الأبتر أهل العقدة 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 اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ألا تخافوا ولا تحزنوا أهل العقدة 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 تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا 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 أهل العقدة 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 يتخبطه الشيطان من المس أهل العقدة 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 جاء نصر الله والفتح أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة جاء نصر الله والفتح أهل العقدة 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 ونجني من فرعون وعمله أهل العقدة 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 ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين أهل العقدة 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 ونجني من فرعون وعمله أهل العقدة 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 ونجني من القوم الظالمين أهل العقدة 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 اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فخرج منها أهل العقدة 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 اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة فخرج منها فخرج منها فخرج منها أهل العقدة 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 يتخبطه الشيطان يتخبطه الشيطان يتخبطه الشيطان من المس أهل العقدة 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 ونجني من فرعون وعمله
ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. احلل عقدة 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 اخرج منها اخرج منها احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة اخرج منها احلل عقدة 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 اخرج منها اخرج منها اخرج منها اللهم اخرجه يا ربنا واحلل عقده كلها كلها كلها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقده احلل عقدة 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 إن شانئك هو الأبتر. احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة قاتلهم الله. احلل عقدة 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 قاتلهم الله. احلل عقدة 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 إن شانئك هو الأبتر. احلل عقدة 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 مزقناهم كل ممزق. احلل عقدة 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 قطعناهم. احلل عقدة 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 واحلل عقدة من لساني. احلل عقدة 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 يتخبطه الشيطان من المس. احلل عقدة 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 فسيكفيكهم الله. احلل عقدة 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 إن شانئك هو الأبتر. احلل عقدة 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 اخرج منها. احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة اخرج منها. احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ألا تخافوا ولا تحزنوا. احلل عقدة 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 تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا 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 وأبشروا. احلل عقدة
احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة يتخبطه الشيطان من المس احلل عقدة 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 جاء نصر الله والفتح احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة جاء نصر الله والفتح احلل عقدة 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 ونجني من فرعون وعمله احلل عقدة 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 ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين احلل عقدة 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 ونجني من فرعون وعمله احلل عقدة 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 ونجني من القوم الظالمين احلل عقدة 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 اخرج منها احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة فخرج منها احلل عقدة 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 اخرج منها احلل عقدة احلل عقدة فخرج منها فخرج منها فخرج منها احلل عقدة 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 يتخبطه الشيطان يتخبطه الشيطان يتخبطه الشيطان من المس احلل عقدة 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 ونجني من فرعون وعمله ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين احلل عقدة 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 اخرج منها اخرج منها احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة اخرج منها احلل عقدة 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 اخرج منها اخرج منها اخرج منها اللهم اخرجه يا ربنا واحلل عقده كلها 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 رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة
احل العقدة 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 إن شانئك هو الأبتر احل العقدة احل العقدة احل العقدة احل العقدة احل العقدة قاتلهم الله احل العقدة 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 قاتلهم الله احل العقدة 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 إن شانئك هو الأبتر احل العقدة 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 مزقناهم كل ممزق احل العقدة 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 قطعناهم احل العقدة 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 واحلل عقدة من لساني احل العقدة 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 يتخبطه الشيطان من المس احل العقدة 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 فسيكفيكهم الله احل العقدة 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 إن شانئك هو الأبتر احل العقدة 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 اخرج منها احل العقدة احل العقدة احل العقدة اخرج منها احل العقدة احل العقدة احل العقدة احل العقدة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ألا تخافوا ولا تحزنوا احل العقدة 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 تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا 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 احل العقدة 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 يتخبطه الشيطان من المس احل العقدة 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 جاء نصر الله والفتح احل العقدة احل العقدة احل العقدة احل العقدة احل العقدة جاء نصر الله والفتح احل العقدة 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 ونجني من فرعون وعمله احل العقدة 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 ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين
أهل العقدة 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 ونجني من فرعون وعمله أهل العقدة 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 ونجني من القوم الظالمين أهل العقدة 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 اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فخرج منها أهل العقدة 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 اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة فخرج منها فخرج منها فخرج منها أهل العقدة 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 يتخبطه الشيطان يتخبطه الشيطان يتخبطه الشيطان من المس أهل العقدة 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 ونجني من فرعون وعمله ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين أهل العقدة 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 اخرج منها اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة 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 اخرج منها اخرج منها اخرج منها اللهم اخرجه يا ربنا واحلل عقده كلها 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 رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقده أهل العقدة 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 إن شانئك هو الأبتر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة قاتلهم الله أهل العقدة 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 قاتلهم الله أهل العقدة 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 إن شانئك هو الأبتر أهل العقدة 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 مزقناهم كل ممزق أهل
أهل العقدة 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 قطعناهم أهل العقدة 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 واحلل عقدة من لساني أهل العقدة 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 يتخبطه الشيطان من المس أهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله أهل العقدة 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 إن شانئك هو الأبتر أهل العقدة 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 اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ألا تخافوا ولا تحزنوا أهل العقدة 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 تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا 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 أهل العقدة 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 يتخبطه الشيطان من المس أهل العقدة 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 جاء نصر الله والفتح أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة جاء نصر الله والفتح أهل العقدة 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 ونجني من فرعون وعمله أهل العقدة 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 ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين أهل العقدة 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 ونجني من فرعون وعمله أهل العقدة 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 ونجني من القوم الظالمين أهل العقدة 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 اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فخرج منها أهل العقدة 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 اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة فخرج منها فخرج منها فخرج منها أهل العقدة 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 يتخبطه الشيطان
يتخبطه الشيطان من المس. أهل العقدة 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 ونجني من فرعون وعمله ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. أهل العقدة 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 اخرج منها اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة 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 اخرج منها اخرج منها اخرج منها اللهم اخرجه يا ربنا واحلل عقده كلها كلها كلها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقده أهل العقدة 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 إن شانئك هو الأبتر. أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة قاتلهم أهل العقدة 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 قاتلهم الله. أهل العقدة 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 إن شانئك هو الأبتر. أهل العقدة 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 مزقناهم كل ممزق. أهل العقدة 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 قطعناهم. أهل العقدة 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 واحلل عقدة من لساني. أهل العقدة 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 يتخبطه الشيطان من المس. أهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله. أهل العقدة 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 إن شانئك هو الأبتر. أهل العقدة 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 اخرج منها. أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها. أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ألا
تخافوا ولا تحزنوا. احلل العقدة احلل العقدة احلل العقدة احلل العقدة احلل العقدة احلل العقدة احلل العقدة. تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا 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 وأبشروا. احلل العقدة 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 احلل العقدة. يتخبطه الشيطان من المس. احلل العقدة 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 احلل العقدة. جاء نصر الله والفتح. احلل العقدة احلل العقدة احلل العقدة احلل العقدة احلل العقدة. جاء نصر الله والفتح. احلل العقدة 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 احلل العقدة. ونجني من فرعون وعمله. احلل العقدة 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 احلل العقدة. ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. احلل العقدة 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 احلل العقدة. ونجني من فرعون وعمله. احلل العقدة احلل العقدة احلل العقدة احلل العقدة احلل العقدة احلل العقدة احلل العقدة. ونجني من القوم الظالمين. احلل العقدة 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 احلل العقدة. اخرج منها. احلل العقدة احلل العقدة احلل العقدة احلل العقدة. فخرج منها. احلل العقدة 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 احلل العقدة. اخرج منها. احلل العقدة احلل العقدة. فخرج منها فخرج منها فخرج منها. احلل العقدة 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 احلل العقدة. يتخبطه الشيطان يتخبطه الشيطان يتخبطه الشيطان من المس. احلل العقدة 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 احلل العقدة. ونجني من فرعون وعمله ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. احلل العقدة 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 احلل العقدة. اخرج منها اخرج منها. احلل العقدة احلل العقدة احلل العقدة. اخرج منها. احلل العقدة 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 احلل العقدة. احلل العقدة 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 احلل العقدة. اخرج منها اخرج منها اخرج منها. اللهم
أخرجه يا ربنا واحلل عقده كلها رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقده احلل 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 عقده إن شانئك هو الأبتر احلل عقده احلل عقده احلل عقده احلل عقده احلل عقده قاتلهم الله احلل عقده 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 قاتلهم الله احلل عقده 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 إن شانئك هو الأبتر احلل عقده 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 مزقناهم كل ممزق احلل عقده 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 قطعناهم احلل عقده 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 واحلل عقدة من لساني احلل عقده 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 يتخبطه الشيطان من المس احلل عقده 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 فسيكفيكهم الله احلل عقده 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 إن شانئك هو الأبتر احلل عقده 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 اخرج منها احلل عقده احلل عقده احلل عقده اخرج منها احلل عقده احلل عقده احلل عقده احلل عقده تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ألا تخافوا ولا تحزنوا احلل عقده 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 تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا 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 احلل عقده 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 يتخبطه الشيطان من المس احلل عقده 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 جاء نصر الله والفتح احلل عقده احلل عقده احلل عقده احلل عقده احلل عقده جاء نصر الله والفتح احلل عقده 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 ونجني من فرعون وعمله
وعمله احلل عقدة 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 ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين احلل عقدة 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 ونجني من فرعون وعمله احلل عقدة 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 ونجني من القوم الظالمين احلل عقدة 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 اخرج منها احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة فخرج منها احلل عقدة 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 اخرج منها احلل عقدة احلل عقدة فخرج منها فخرج منها فخرج منها احلل عقدة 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 يتخبطه الشيطان يتخبطه الشيطان يتخبطه الشيطان من المس احلل عقدة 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 ونجني من فرعون وعمله ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين احلل عقدة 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 اخرج منها اخرج منها احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة اخرج منها احلل عقدة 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 اخرج منها اخرج منها اخرج منها اللهم اخرجه يا ربنا واحلل عقده كلها كلها كلها